بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الأحباب الأعزاء أينما كنتم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم معنا عبر تلاق جديد مع برنامج مرسى المساء، والتحية عبر هذه الإطلالة لكل المنظمات التي تعمل من أجل خدمة المجتمع في كافة نواحي الحياة، وتحية خاصة لمنظمة السودان للتنمية والتي تعمل بولايات الشرق الثلاث، البحر الأحمر كسلة والقضارف. وأرحب بالأستاذ أفراح حسين أحمد محمد، منسق منظمة السودان للتنمية بولاية البحر الأحمر. مرحبا بك أستاذ أفراح. مرحبا أستاذ الطاهر، مرحبا المشاهدين الكرام. نتمنى أنه نكون خفيفين في هذا المساء بمرسى المساء إن شاء الله. حبابك، وبداية نعرف المشاهد الكريم أضواء حول منظمة السودان للتنمية. في البدء يعني منظمة السودان للتنمية منظمة وهي بتعمل في مجال العون القانوني في الولايات الثلاث الشرقية زائد ولاية الخرطوم ولاية نهر النيل. بتعمل في مجال العون القانوني من خلال التدريب للمجتمع والتوعية بأهمية الأوراق الثبوتية. بتستهدف دائما بتستهدف اللاجئين والأشخاص المهددين بخطر الانعدام الجنسية، زائد المهاجرين والنازحين والمهاجرين للأسباب الاقتصادية. أستاذ أفراح، أهمية الوثائق بالنسبة للإنسان، يعني كثيرون يجهلون يعني حمل الوثائق من شهادة الميلاد أو حتى القسيمة أو الجنسية أو الرقم الوطني أو الجواز بمسمياتها المختلفة، الوثيقة التي أو الهوية بمسمياتها المختلفة. أهمية هذه الوثائق الثبوتية للإنسان. والله الأهميات طبعا كثيرة جدا شديد للوثائق الثبوتية. يعني أهم ما في الموضوع بتثبت لك هويتك، منو أنت وين اتولدت ومتين اتولدت، وتنتمي لدولة في الحدود الجغرافية، تحفظ لك حقك في المجتمع بأشكاله المختلفة. بتساعد في كثير من القضايا القانونية، بتساعد في يعني في المشاريع التنموية، بتساعد في حاجات كثيرة. أهم حاجة زي عنوان الإنسان، أنا بعتبر الأوراق الثبوتية يعني هي عنوان الإنسان. منو أنت ما معروف، بتثبت بأوراقك الثبوتية أنا منو ومن وين واتولدت متين وجنسيتي شنو، كل المعلومات الخاصة بك كفرد بتتوجد في الأوراق الثبوتية. بالتالي يترتب أمر الحقوق والواجبات على هذه الوثائق. على هذه الوثائق يعني. نعم. فأنت كفرد موجود في دولة أي ما كانت دولة بأوراق الثبوتية، عندك حق لدى الدولة، والدولة عندها واجبات عندك، وأنت وسط المجتمع عندك واجبات بتقوم بها بشخصيتك وبتكوينك وبهويتك اللي بتستمدها من الأوراق الثبوتية بتاعتك. كيف يمكن التعاون مع المنظمات مع الأجهزة المختلفة في الوصول للمجتمعات لحثهم أهمية هذه الوثائق؟ والله طبعا يعني يمكن الكلام ده قبل كده اقوله في التعريف عن المنظمه او المنظمه يعني بطرق مختلفه. يعني عبر التوعيه. نعم. التوعيه من خلال وسائل الاعلام المختلفه. نعم. من خلال تدريب المجتمع والقيادات المجتمعيه ذاتها بالاهميه بتاعت الاوراق الثبوتيه دي بمختلفها وبمراحلها المختلفه. وبرضو في معاونين قانونيين عشان او يعني اذا في زول فقد مثلا اوراقه الثبوتيه كيف يعني يقدر يتوصل لاوراقه الثبوتيه بحقه المشروع. برضو الاعلاميين عندهم دور كبير جدا جدا بتدريبهم، وبرضو القابلات والصحة، وطبعا الشريك الاساسي للمنظمه ذاته. المنظمه طبعا بتمول من منظمه الامم المتحده للاجئين في مشروعاتها، بمساعده معتمديه اللاجئين في الولايات المذكوره
السجل المدني اللي هو بيعتبره نحن الشريك الاساسي في المشروع بتاع المشروعات اللي بتقوم بتنفيذها المنظمه. نعم. استاذ فرح حسين احمد محمد، منسق منظمه السودان للتنميه بولايه البحر الاحمر، شركاء المنظمه في تنفيذ هذا البرنامج. الشريك الاساسي طبعا زي ما ذكرنا قبل شويه السجل المدني. نعم. كويس. الاجهزه الاعلاميه. نعم. كويس. الصحة الإنجابية اللي هي دي بتمثل دورها بالقابلات ودورهم في الأويرنس ومساعدتهم في استخراج أول خطوة في الأوراق الثبوتية اللي هي شهادة الميلاد. برضو ناس الرعاية الاجتماعية والمعاونين القانونيين والمجتمع طبعا هو الأصل في الشراكة. تفاعل الشركاء مع هذه البرامج التي تنفذ من قبل منظمة السودان للتنمية. طبعا والله التفاعل كبير جدا جدا. ويمكن بنلقى يعني زي ما تقول لهفة لتنفيذ الأنشطة المفروض تنفذ في حسب البرنامج. خاصة من السجل المدني لأنه أصلا هو دي أهدافه. كونه نصل بيصل لتسجيل كل المجتمع في سجلاته. ودي واحدة من أهدافه ومن برامجه هو طارحة. ونحن بنعمل عبر الخطة بتاعته. وبيقوم يعني بيدعمنا في المجالات الفنية والمجالات بتاعت التشريعات بتاعتهم، وبينفذوا تقريبا المشروع. هو نحن بنقدم له الدعم اللوجستي والمادي في الحتة دي. هم بينفذوا كامل الأنشطة المناطة. هنا المنظمة برضو بتدي الأجهزة الإعلامية بالتوعية والأهمية والبرامج اللي بتبث علينا وفي المجتمع عشان توعيه أهمية الأوراق الثبوتية. برضو القابلات والرعاية الاجتماعية ما بننسى دورها في الحالات اللي بتقدم لها. والمعاونين القانونيين طبعا هم اللي بيدعموا لنا سير الأنشطة دي، وبيتلقوا بعض مرات يعني حالات بيتابعوها لنا وبيتابعوا لنا استخراج أوراقنا الثبوتية في الحالات المختلفة. أبرز البرامج والأنشطة التي نفذت بالولاية من قبل منظمة السودان للتنمية. بدأت المنظمة شغولها في 2009 تقريبا في العون القانوني. في المشروع حاليا شغال مشروع العون القانوني لأشخاص مهددين بخطر من انعدام الجنسية. طيب المشروعات اللي نفذتها الولاية بدأت بتدريب السجل المدني ضباط وأشخاص، ومن هنا بنقدم لهم التحية في جهدهم ده في تدريب مدربين. وبعد ذاك جو التدريب المدربين ده هم ساهموا في تدريب الافراد اللي حيقوموا بتنفيذ المهام بتاع حملات لتسجيل المواليد. فنحن اصرنا نحن نبدا بتسجيل المواليد لانه هو اللبنه الاساسيه. يعني الانسان لما يكون عنده شهاده ميلاد باعتبارها زي شهاده المنشا او كده بتثبت هو منو اتولد 200 وابوه منو وامه منو. فعملنا حملات بتاع تسجيل المواليد. بعد ذاك الصعوبات اللي بتلاقي بنحاول نلقى لها مخارج، وده كله من خلال التدريب بالسرد. السجل المدني انا حاذكر لك الانشطه اللي عملت السنه اللي فاتت والسنه دي. السنه اللي فاتت بعد التدريب ل ضباط او تدريب المدربين اللي اتعمل في كسر لكل الولايات، جو الناس اللي تدربوا من تدريب المدربين بمساعده المنظمه، وعملنا تدريب للافراد اللي حينفذوا لي الحملات، وعملنا تدريب لافراد المجتمع عشان يعملوا لي الاويرنس في المجتمع وينوروه عن الاهميه وتحدد ننسق معاهم تنفيذ الانشطه دي. بعد يعني بعد ده تدريب للمعاونين القانونيين اللي هو بيكون عندهم أنشطة مستديمة مع حالات معينة هم يقدروا يكتشفوها ويتابعوها لغاية ما يكتمل لها استخراج الأوراق الثبوتية. في تدريب المعاونين في تدريب المعاونين القانونيين والمجتمع وناس السجل المدني بنحضر معانا دائما أفراد من الرعاية الاجتماعية لدورهم في بعض الحالات اللي بتكون محتاجة لعناية. نعم.
ابرز المعوقات اللي بتواجه المنظمه تنفيذ اعمالها شنو؟ والله في تنفيذ أعمال، والله نحن بنقدر نقول إنه يعني لو جينا قلنا في التنسيق مع المجتمع أحيانا يعني نعم. ده بيرجع مثلا لحاجات كثيرة، الأويرنس بتاع المجتمع والحاجات زي دي. تاني يمكن يكون في الصعوبات اللي بتواجهنا في استخراج أحيانا في بعض المطلوبات من مثلا الأوراق والشهادات المطلوبة دائما بتكون ما متوفرة يعني. فمثلا مثال يعني نحن في السودان او عاداتنا اعتدنا اننا الزواج التقليدي يكون من غير وثائق زواج. ففي مطلوب اساسي لاستخراج شهاده الميلاد يكون وثيقه الزواج، لانه بتلاقي الناس بعد ذاك مشاكل. فدي بيكون يقول لك تيجي الام والاب يقول لك نحن ما عندنا شهاده زواجنا في القريه يعني. وطفلنا داسه على دخول مدارس داير شهاده ميلاد وكده. ف يعني دي من الحاجات الواضحه. احيانا الارقام الوطنيه والارقام الاجنبيه لغير السودانيين يعني دي من الحاجات اللي من هنا المستندات. وبرضه كده احيانا الصعوبات بتكون يعني استخراج الوثائق دي بالذات عدم يعني عدم اهتمام او وعي الابوين باهميه شهاده الميلاد دي مستقبلا في اللحظه تحت يعني احيانا بتقابلك حالات، يعني من الحالات اللي بتقابلك انه الناس دي الطفل اللي اتولد في مستشفى، الطفل اللي اتولد في مستشفى واتسجل، وبعد ذاك الام والاب ما تابعوا السجل المدني عشان يستلموا منه شهاده الميلاد. فبس يعني بيكون في وقتها في حينها يمكن عدم ادراك او عدم اهتمام بانه في حاجات بسيطه جدا جدا. بفتكر انه دي القابلات بيساعدونا فيها كثير اللي قدام وبدوا فيها يعني ان شاء الله. ابرز القضايا التي تثار امام المحاكم في مساله الوثائق خاصه الجنسيه، هل هنالك قضايا بعينها يعني؟ والله في طبعا قضايا كثيره بتبرز كده. احيانا بيكون الاب مثلا يعتبر مثلا الام في حاله الام عاده رغم القانون ضد الجنسيه السودانيه للام المزوجه من اجنبي بتظهر لنا مشاكل زي دي يعني كثيره جدا، انه في صعوبات في تنفيذها. احيانا بيمشوا الخرطوم وكده. سقوط الجنسيه في حاله مثل انفصال الجنوب والاسر التي حتى قابلتنا مشاكل كثيره يعني من الانشطه اللي نحن نفذناها ويمكن قبالك ما ذكرناه. احنا السنه اللي فاتت نفذنا حملتين، الحمله مدتها 5 ايام في الديوم الشرقيه واللي هو في القادسيات 5 و6 لتسجيل المواليد. صاحبها الناس اللي لقيناهم عندهم مصاعب في الوثائق برضو يعني صاحبتها المحاميه، ومن هنا بدي التحيه استاذه احسان جات في ايام الحمله وساعدت الناس في استخراج وثيقة الزواج. برضه في الديوم الجنوبية عملنا حملة. من المشاكل الكثيرة اللي قابلتنا انه في الانفصال الاب راح الجنوب كويس، هنجيب الاوراق طبعا هو المطلوبات من شهادة الميلاد بالذات الرقم الوطني والاجنبي بتاع الاب والرقم الوطني والاجنبي بتاع الام قسيمة الزواج دي شهادة الميلاد. دي الحاجات المطلوبة كده. الاب ما فيش. برضه قابلتنا حال الام ما فيش، الاولاد دول قاعدين 6 اطفال قاعدين مع يعني ابوهم وامهم برضه في الجنوب ووسائل الاتصال ذاتها موجودة بالنسبة لهم. يعني ف حالة الاولاد دي فابتدينا يا جماعة ان شاء الله بتليفون رقم من الجنوب عفوا رقم ان شاء الله بتليفون بواتساب رسلوا لنا مستندات من الجنوب كده. برضه في حالة الوثائق بتاعت الزواج يعني للسودانيين او للمسلمين تقريبا الحل بتاعها على حسب الخطوات بتاعت المحامية. بترفع دعوى المحامية وبتجيب الزوج
قدام القاضي وبحددوا لهم جلسه، وبعد ذاك في خطوات بتتخذ المحكمه باستشاره اللجنه الشعبيه وشهود، وبيطلعوا لهم الوثيقه الزواج. لما نجي في لغير المسلمين في عندهم برضه اجراءاتهم كنيسة. نعم. الكنيسه لازم مباركه الكنيسه. نعم. يلا اللي بيتزوجوا اللي بيكونوا متزوجين برضه في الغرة خارج غرة الكثير مباركه الكنيسه بتاخذ منهم زمن. نعم. الحقيقه فبرضه بيتابعوا معاهم بعض المعاونين القانونيين والمحاميه وبتحاول جاهده في كده. طيب بالنسبه للاطفال فاقد السند الاسري، يعني دي برضه يمكن من الحالات اللي بتجد منكم العون والسند. طبعا دي حالات في الحقيقه معالجتها ابسط ما يكون. نعم. كويس بالتعاون بتاع الرعايه الاجتماعيه. حقهم محفوظ في القانون. حقهم محفوظ في القانون تماما. نعم. بمعاونه الرعايه الاجتماعيه. بس الاسره او المسؤول منهم يصلوا الرعايه الاجتماعيه بخطاب او بتوصيه، ونحن بنكون متابعين معاهم وبدوهم خطاب كل السجل المدني وتطلع لهم شهاده بحث الميلاد حسب. نعم. الاسر التي ذكرت كنماذج يعني مع النزوح مع السكن في اطراف المدينه لا يستطيعون دفع التكاليف امام المحاكم، الترحال، التنقل، ما هو الذي تقدمه المنظمه لهؤلاء؟ المنظمه طبعا اي فرد ما بيستطيع انه يطلع شهاده ميلاد او وثيقه رقم وطني او المرافعه امام المحاكم او المرافعه لا تتكفل بتكاليفها. يعني كل المجتمعات اللي احنا يمكن عملنا فيها الحملتين اللي في السنه اللي فاتت والسنه دي عملنا حملتين في يوم واحد. اليوم الاخير ومنه رمضان برضو يعني كل اللي بيصل رسوم المحاكم، الرسوم كلها بتتكفل بها المنظمه ان شاء الله. ومستقبلا برضو اذا في منظمه تصير شغاله وهسه لسنا النص الاول من السنه انتهى. نعم. وعندنا انشطه حتنفذ ان شاء الله في النصف الثاني ان شاء الله من السنه. نعم. ما هي الرسائل التي يمكن ان ترسل عبر هذا اللقاء للذين يحتاجون لهذه المستندات او الوثائق حتى يندمجوا في المجتمع وحتى يحصلوا على حقوقهم؟ يعني والله انا بشجع الاسر انها تهتم بالوثائق والاوراق الثبوتيه بتاعت الاطفال اللي هي بدايه بشهاده الميلاد وقبل ما يصلوا سن المدارس وقبل ما يصلوا السن يعني اللي بتكون الحاجات دي يسبب لهم فيها مشاكل. يعني من الروضه بتبتدي الحوجه للاوراق الثبوتيه لشهاده الميلاد بتظهر لهم. فيعني السنه اللي فاتت كان عندنا ناس من دايرين شهاده ميلاد ودايرين الرقم وطني عشان يمتحنوا بها. يعني دايرين شهاده الميلاد وبعد شهاده الميلاد حتى يطلعوا الرقم الوطني وهو شرط اساسي وهو شرط اساسي لجلوس الطالب للامتحان. فيعني انا بناشد الاسر ومن هنا يعني بناشدهم انهم هم يعني يهتموا بالاوراق الثبوتيه بتاعت الاطفال، واللي عنده نقص في اي اوراقه يحاول يتمها من السنين الاولى، وخصوصا الاطفال قبل السنه اول حاجه ده ما عايزين رسوم، ده الفري. يعني شهاده الميلاد بالنسبه للطفل اقل من سنه فري. فانت لو كملت اوراقك ومشيت طوال اقل من سنه بيدوك لها مجانا، ما حتى ما عايزه يعني مجهود كبير. لو وصلت السجل المدني طوالي بيدوك لها مجانا. او وصلتونا نحن بنحاول نساعد في العمليه دي ان شاء الله من خلال دعم المنظمه ان شاء الله. نعم. من خلال السوابق القضائيه امام المحاكم، من خلال التعامل اليومي، هل هنالك ثغرات في القانون الذي من خلاله يحصل الانسان على هذه الوثائق الثبوتيه؟ أم القوانين كافيه وتكفل للانسان الحصول على هذه الوثائق بسهوله ويسر؟ والله طبعا انا ما قانونيه لكن من خلال انا اقتصاديه، لكن من خلال العمل قاعد الاحظ في صعوبه في الاجراءات. يعني مثلا يعني انا عندي لاجئين كتار يعني او اصح هم ما بسموهم لاجئين عندنا هنا، احنا بنسموه لانه في البحر الاحمر بيكونوا مارين، لكن في النهايه او عابرين لمعسكرات، لكن في النهايه بتحصل لهم احداث هنا من ضمنها يعني انه يتولدوا اطفال يتولدوا كده، فبتكون ده فديل بيجوا صعوبه في توفيق اوضاع. ايوه في توفيق اوضاع. يعني
التنفيذ احيانا بيكون في الخرطوم، بيكون كوست بالنسبه للمكلف بالمنظمه، بالنسبه للفرد يعني، وبالنسبه ل الفرد المتضرر، وبالنسبه للمنظمه انها تتحمل لهم الحاجات دي كلها. احيانا برضو يعني زي تقريبا لغير السودانيين حالي السنه اللي فاتت طلعوا لبعض الناس الاوراق المكتمله، السنه دي زي قالوا رجعوا للخرطوم. نعم. برضو يعني كان السنه اللي فاتت في بعض الجاليه الاثيوبيه حضرت معانا الورشه تدريب، وعرضوا مشاكلهم انه هم عندهم رسوم الرقم الاجنبي دي عاليه جدا، 2000 ما بيقدروا يتكفلوها مع الاجراءات وكده. فلما حسبناهم لقيناهم كتار جدا وكده هناك، واجراءاتهم في الخرطوم ويعني قالوا احنا جرينا جدا جري كده. فكان جزاه الله خير بتاع مدير السجل المدني الاسبق يعني كان والله ربنا يطلع في الخير نقلوه للخرطوم. كان ذكر في الورشه قال لهم نحن هنحاول نعمل اتصالات مع الخرطوم، يا جابوا لنا مندوب هنا، يا جابوا لنا كده بس اصلوني. فهم بيتخوفوا بعد ده يعني بيقوموا بيتخوفوا لعدم الوضع. الكادر الذي يعمل مع المنظمه لتوفير العون والسند القانوني والتوعيه بحقوق الناس للحصول على هذه الوثائق الثبوتيه. طيب الكوادر طبعا نحن بنقدر نقول عليهم معظمهم متطوعين. كويس. المنظمه راستها في كسلة. نعم. الكوادر هنا مكونه من القانونيين والمعاونين القانونيين. نعم. بالاضافه للسجل المدني، والدور الاكبر بتاع الاعلاميين. نعم. فانا بفتكر انه دور الاكبر في الاعلام. نعم. بالاضافه لانه برضه بنعتمد على الغابلات في التوعيه بتاع استخراج الشهادات للامهات حين حدوث الولادات وكده. لازم يحسوا الامهات على مثل هذه المشكلات استاذ افراح ليس حصريا في السودان، هنالك تجارب دوليه دول في الاقليم من حولنا وكتاريخ كذلك، يعني الى اي مدى يمكن الاستفاده من تجارب الاخرين لحل مثل هذه المشاكل؟ والله انا بفتكر انه لو يعني في بالممارسات. نعم. او الرجوع للممارسات بتاعت الدول السابقه، واذا طلب الامر مثلا زيارات الدول السابقه. نعم. وشوف كيف تمت معالجه الحالات زي دي بسهوله ويسر، وربما تكون قوانين مطابقه معانا او غير مطابقه. وحتى القوانين انا بفتكر انها يعني حتى لو فيها ثغرات بفتكر انها ممكن بمساعده القانونيين يعني تترفع انه هل ممكن معالجه هذه الثغرات لقدام، او الاجراءات اللي ممكن تسهل لكل فئات المجتمع المختلفه كيف انهم يقوموا باستكمال اوراقهم الثبوتيه دي. ممكن نحن يعني نستعين بالتجارب السابقه فيها ونرفع لقدام مقترحات بتعديل. الى اي مدى يجد برامج المنظمه تجد برامج المنظمه الاستجابه من المواطنين والتحول من حاله اللا وثائق ثبوتيه الى حاله امتلاك هذه الوثائق؟ والله في بعض المجتمعات كويس في استجابه كبيره جدا جدا. يعني يا ريت لو كان يعني زول يعني مستحضر قدامه الصور بتاعت الحمله الاولى اللي عملت السنه اللي فاتت في القادسيه. فنحن اضطرينا عملنا صيوان ومويه، وما شاء الله المجتمع ذاته دعم. واحد من افراد المجتمع اتبرع بمنزله للضباط عشان يقعد فيها. احنا بنشيل الضباط بتيم بتاع حمله وبنقعده في وسط الحي عشان يكون قريب حتى يسجل الحركه بالنسبه لهم. فواحد من المواطنين اداهم صالونه، وجابوا واحد من المواطنين عمل صالون ثاني فتح فيه مكنه تصوير لانه مطلوبه تصوير مستندات لبعض المستندات. واما المجتمع فكان قاعد في صيوان. يعني نحن كان بنكون قاعدين لحد 6 مساء بنسجل في الناس الدايرين وثائق، والناس الدايرين يعني شهادات ميلاد، والناس الاوراق الناقصه ومنو اللي بنقدر نكمل لهم 200 حيكمل.
ف من الحملة دي يمكن الفاتت في الحتتين ديل يمكن تقريبا الناس اللي اوراقهم كانت مكتمله 268 شهاده ميلاد تم استخراجها و200 جسيمه. كويس. دي السنه اللي فاتت. السنه دي هسه تحت الاجراءات تقريبا 35 جسيمه و91 شهاده ميلاد دي لسه تحت الاجراءات. يعني فكانت وهسه حاليا انا بيضربوا لي الناس من السنه اللي فاتت يا جماعه انتم ما جايين تاني تعملوا طيب لهم ان شاء الله كان الكلام ده في بدايه ان شاء الله 15 يوم كده احنا حنواصل شغلنا. يمكن احنا رجعنا الشغل ده لحاجه يعني وانا من هنا بناشد المجتمع انه يتجاوب الفتره بتاعت عملنا الحمله الاخيره اللي هي كانت تحت في اخر يوم ومنه رمضان. كان عندنا حملتين في يوم واحد، واحده في الديوم الشرقيه وواحده زي ما فكانت الديوم الشرقيه فكان عندنا 3 مواقع المفروض تتعمل في 3 مواقع اللي كانت ديم النور والقادسيه مربع 3 و في الانغاز. فكان بتاع ديم النور مربع 3 وعملنا اعلان بالميكروفون لانه ما كان عندنا زمن واتصلنا. في الحقيقه المجتمع لما كان يتدرب زي ما هسه حاليا الاوضاع السياسيه المجتمع اللي يتدرب اول ناس الحي بيعتبروه منتمي للنظام السابق او المؤتمر الوطني. لما جينا ننفذ فنحن لما اتصلنا بالناس اللي دربناهم كويس فكان رفض المتابع. بسبب الرفض ده تقريبا الحمله في ديم النور ما قدرت تقوم فوجهناهم بانهم يمشوا معلش يعني سوري الحمله في القادسيه ما قدرت تقوم وجهناهم يمشوا بالحمله بتاعت ديم النور لكن في ناس شافت المسافه بعيده وفي ناس وصلوا يعني. فانا بفتكر انه نحن دي خدمه للمجتمع بالنسبه للمنظمه كويس ما عندها اي اهداف سياسيه. دي خدمه للمجتمع بتسهل له استخراج شهاده الميلاد واللي هي بتكون من الاوراق الثبوتيه وبعد الاوراق الثبوتيه حتى الرقم الوطني ممكن حتعمل فوق قدام. ف يعني سواء كان الفرد من المجتمع ده داير يقدم لك خدمه للمجتمع الخدمه دي ما جايبه الشخص المعين جايباها جهه اتصلت به فيما سبق وين قياده المجتمع في المنطقه دي قالوا فلان الفلاني خلاص زول ده جاب الخدمه. هل المجتمع ينحرم من الخدمه بسبب تغيرات سياسيه؟ فالتنميه والخطه بتاعت التنميه والاحتياجات بتاعت الانسان ما مربوطه بالتغيرات السياسيه. عندنا المجتمع يكون واعي للحته دي ما مربوطه بالتغيرات السياسيه. جات الخدمه ارفض الشخص في اي حته ثانيه الخدمه بتسهل للمجتمع دي خليها تقام ما بتعني له حاجه. او انا بالنسبه لي في المنظمه ما بتعني لي حاجه سواء كان جات عن طريق اي زول ومشت عن طريق اي زول كويس. طيب انت لو رفضت جيب لي زول بديل طوالي عشان انا بكره اعمل لك حمله غيرها. فده يعني المجتمع المفروض يكون واعي للحتات دي. فالخدمه لما تقدم من جهه معينه او ما عشان جات من فرد معين انا رافضه ارفض الخدمه دي لازم الناس تكون واعيه بها. لانه صراحه الحته دي انا زعلتني جدا لانه لقيت انا لما مشيت لقيت امهات شايلين اطفالهم والواحده خاله كده وجايبه اوراقها وهي تقول لك ما بقدر امشي ولدي يعني ما في شال او كده. فجزء منهم وصل دايما النور جزء منهم ما قدر يصل. يعني دي انا صراحه في استجابه كبيره من بعض الجهات خلاف المنطقه الجنوبيه او الانجازات. يعني نحن الحمله الاولى اللي عملناها في الانجازات كانت 5 يوم كانت في مركز الطيره تقريبا السنه اللي فاتت. كويس. كانت يعني الاستجابه فيها ضعيفه جدا جدا اللي هو كله تخوف من انه الناس دي حيرجعوها اذا كانوا من دوله الجنوب الشقيقه حيرجعوها الجنوب. عدم ثقه او الناس اللي حيقولوا ما حيكملوا لنا اوراقنا. يعني داير لسه شغل بتاع داير توعيه يعني اعمق صراحه يعني على الوضع الجنوبي. برضو السنه دي يعني في الانجازات يمكن كانت احسن رغم انها كانت ليوم واحد كانت احسن من المره اللي فاتت. نحن طبعا
اثرنا اننا نقعد الناس في منطقه واحده السنه اللي فاتت، نعم. اننا نقعدهم في الطيره ويجونا ناس فيليب وناس الانقاذ. فناس الانقاذ بيجوا قالوا بنجي ليه عملتها في فيليب. نعم. هم ما قالوا لنا صراحه، لكن نهايه ظلم الانقاذ ما جاء. نعم. فاخر السنه دي حاولنا نعملها في الانقاذ، شويه كان وضعها احسن السنه اللي فاتت، لكن كانت ليوم واحد لانه الزمن ضايقنا. ونحن صراحه كده لما لقينا انه الاستجابه مربوطه بتغير في الاوضاع السياسيه، نامل انه تستغل الاوضاع السياسيه ونرجع نحن ننفذ باقي برامجنا للسنه دي ان شاء الله. أهمية إشراك قيادات المجتمع في تنفيذ مثل هذه البرامج والمعالج الحقيقية هي إقناع المواطنين بحقوقهم، بالتالي هم حيسعوا وحيبادروا إذا ما استطاعت المنظمة تحريض هؤلاء التحريض الإيجابي وتمليكهم المعلومات التوعية. إلى أي مدى تعمل المنظمة في هذا الجانب؟ طبعا المجتمع عنده القدرة بأنه قيادة المجتمع عندها القدرة بأنها تحرك المجتمعات، تبني فيهم الثقة بين المنظمة وتوعيهم بأهميتهم. وأحيانا كمان بتكون في أسر يعني زي ما طلع يعني ربات يعني أحيانا تكون الأسرة ربات سيدات، يعني طلوع برا المجتمع وما بيسمعوا بالاحداث اللي بتحصل. بيكونوا هم عارفينهم، يعني قياده المجتمع بيكونوا عارفين انه الاسره الفلانيه عندها عدم مقدره لاستخراج الاولاد لكده، او اطفال لقوا مشاكل في الامتحان في الحته الفلانيه، او هم ذاتهم عندهم مشاكل في الاوراق الصوتيه الفلانيه. احيانا بيمشوا بيطلعوا الباب يقولوا لنا يا اخواننا في منظمه هستعمل كده كده كده، والمنظمه ده حتساعدنا كثير. يعني قياده المجتمع المفروض يكونوا عارفين كل صغير وكبير عن المجتمع اللي هم بيمثلوا الليدرشيب فيه، وبيهمهم مصلحه المجتمع، بيعبروا عن رغبات المجتمع. فعشان كده بيقدروا يقنعوهم في باهميه الاوراق دي بالنسبه لهم. وقياده المجتمع من الفئات المختلفه بيكونوا ملاقين نفس المشاكل. فاذا كان هم في الديوم الشرعيه بيواجهوا بنفس المشاكل، وبيكونوا يعني بيتقدموا مجموعه، بيكونوا غالبا بيكونوا ساكنين مجموعه من مناطق قريبه من بعض. وبيكونوا عارفين المشاكل اللي قاعد تواجه المجتمع ده، ودائما بيطرقوا بابهم. هم كمجتمع في ناس بيطرقوا بابهم لحل المشكلات القريبه من دي. ومثلا الرقم الوطني يعني كان بيساعدوا كثير في استخراج الارقام الوطنيه، بالاضافه لانه عندهم دور في هسه في انه دائما في استخراج الوثائق بتاعت الزواج بيرجعوا للقيادات بتاعت المجتمع للتاكد كشهود، يعني بيطلعوا لهم للتاكد وبيجيبوا شاهدين والجهات القانونيه بتمشي. المحكمه قاعده ترجع لهم احيانا. نعم نعم. العمل الذي تخططون لتنفيذه في المستقبل؟ احنا طبعا حنواصل الحملات تقريبا في الفتره الجايه دي، وحنواصل حنكمل الاجراءات بتاعت استخراج الوثائق بتاعت الحملتين السابقتين ديل، وحنواصل الحملات ان شاء الله، وحنواصل التدريب. واتمنى انه تتوسع الشراكات مع المنظمات الاخرى عشان يعملوا في نفس القطاع، لانه فعلا قطاع مهم. انا بالنسبه لي في وظيفتي الاخرى برضه مهم. نعم نعم. الاستاذ افراح حسين احمد محمد، منسق منظمه السودان للتنميه بولايه البحر الاحمر. هنالك منظمات اخرى تعمل في ذات الميدان وفي ذات المجال او قريب من هذا المجال. التكامل والتنسيق بينكم وبين هذه المنظمات حتى تتكاملوا في تنفيذ البرنامج في النهايه الهم والغرض واحد. طبعا المجال بتاع الاوراق الثبوتيه بالذات وفيه قطاعات مختلفه. الحته بتاعت شهاده الميلاد بتعمل فيها مثلا منظمه اليونيسيف من خلال برنامج حمايه الطفوله. كويس. دي واحده من الامثله اللي بتعمل في نفس المجال. في كثير من الورش بندعو منسق، واحيانا مره جه حضر معانا الافتتاح في الشرطه امين مجلس رعايه الطفوله، بيكون حضور، بالاضافه للناس الرعايه الاجتماعيه. والتنسيق دائما بيكون الاقوى، يكون دائما من الشريك الاساسي اللي هو السجل المدني، اللي هو صاحب البرنامج الاساسي بالكلام ده، وكل المنظمات بتدخل لمساعدته. بالاضافه لانه
تقريبا أنا يعني قابلت كثير من وحدات أو المشاركين الاجتماعيين للوحدة، وهم انترست جدا انهم ينسقوا مع المشروع، وعدتهم انه في الانشطه القادمه هم حيكونوا شركاء معانا. ليه؟ لانه هم ممكن يستهدفوا احياء ونحن نستهدف احياء ثانيه، او يستهدفوا محليات ونحن نستهدف محليات ثانيه، عشان ما كلنا نوحد جهودنا في منطقه واحده، يبقى بالنسبه لنا في منطقه من مستبعده من الخدمه او ما تصل المساعدات في المجال ده. نحن بدورنا في منظمة السودان مستعدين للتنسيق، وبننسق مع ناس حماية الطفولة والسجل المدني والغابلات، وبالإضافة ل طبعا ناس حماية الطفولة هم اللي بينفذوا المشروع بتاع اليونيسيف في حماية الطفولة. ده بيعتبر نحن تنسيق مع ناس اليونيسيف، وبنقول لهم ويلكم، وإن شاء الله نحن نوصل لغاية عندهم عشان ننسق معهم إن شاء الله. ختاما مع ميلاد ثورة الحرية والسلام والعدالة، هل تتوقعون واقع أفضل لهذه المجتمعات في الحصول على الوثائق وكل ما تحتاجه في حقوق الإنسان؟ والله نتمنى ذلك، يعني نتمنى إنه تكون دائما المجتمع، حقوق المجتمع نمرة واحد في كل الوثائق الدستورية، واتمنى انه الدستور والقانون يكفل الحقوق للانسان من يولد حتى الممات. يعني انا شخصيا غايته اذا فعلا صدق الحدث انه الدولة تحقق بكفاءات، بتكون في خطة واضحة بغض النظر عن التغيرات تحت رأس الدولة. مجرد ما بقت في خطة واضحة ومؤسسية واضحة وكفاءات واضحة، أنا بفتكر إنه ما بتكون عندنا مشاكل تانية في تنفيذ كل الاحتياجات بتاعت المجتمع ورغبات المجتمع. بتمنى إنه كل فرد يلقى حقوقه ويكون في دعم للمناضلين من أجل حقوق الإنسان. يمكن من ضحايا مثل هذه المشاكل الأطفال، والأطفال من الفئات الضعيفة، حابة تقول شنو للآباء وللأمهات وللمعنيين بهذه الفئة من المجتمع؟ والله يعني أنا يعني ما بقدر أقول حاجة للأمهات، لأنه أي أم وأب قلبهم على طفلهم. لكن هم ذاتهم أحيانا بتنقصهم التوعية، المعرفة، الوعي بأهمية أو استبساطه، يعني زي ما او تاخر استخراجها. يعني زمان كان استخراج شهاده الميلاد دي ابسط ما يكون، يعني في اي لحظه مشات ممكن تستخرجه. يعني حتى لو الحاله الماديه متيسره حاليا، حتى لو الاسره حالتها ماديه، في اوراق ثبوتيه مطلوبه طلعت جديده، يعني في او دخلت جديده كشفت من كده، فهم ما واعيين بها. فمثال لها الوثيقه والرقم الوطني بتاع الام والرقم الوطني بتاع الاب. يعني في بعض الحالات لقينا انه الوثيقه بتاع الزواج فيه، الرقم الوطني بتاع الاب فيه، الرقم الوطني بتاع الام ما فيه. طيب الرقم الوطني بتاع الام ما فيه، طيب الرقم الوطني عشان يستخرجوه للام دي دار لها شهاده من وين؟ من زول طرف الوالد يعني. او عصب زي ما بيقولوا العصب. عصب هنا مثلا ما في، يرسلوا من توكر هسه وقت الزراعه، يعني دي واحده من الامثله. وقت الزراعه ما يجوني هسه، يجوني 200 والبيت دي دايره تمتحن. فده بيكون يعني اهم اللبنه فيه انه يكون في توعيه شديده بالنسبه للمجتمع، وتنوير من مراحل قبل ما يعني الزمن يضغطك في انك تستخرج الحاجات دي. انا متاكده انه لو الطفل ده من يلدوه ولما يعني يعطينا 6 سنين بيكون جزء المار بتاع عصب في البرسودان او في البحر الاحمر. اقرب الحقوق الان بطاقه التامين الصحي لا تستخرج الا عبر الرقم الوطني. الرقم الوطني. الحقوق كلها بقت الحقوق التنمية. حتى انت مجرد ما يعني حتى لو بنشوف في التقارير بتاعت منظمه الامم المتحده بيقول لك تقريبا العالم اليوم
تعداد وكده، عندي كده في المية طفل. أنا عشان أوفر للأطفال ديل الحماية القانونية والحماية كده محتاج كده من الموارد. نعم. فالطفل بمجرد ما يكون مسجل عبر الأوراق القانونية فبيحسب مع الأطفال ديل، فبيكون حقه محفوظ حتى في ترصد له كل ترصد له موارد وخطط له يعني. نعم. يعني أنا لما أكون عارفة أنا عندي 10 أفراد فأنا بخطط لل10 أفراد. نعم. فما ممكن أخطط ل10 أفراد وألقاهم 20 نعم. أو ألقاهم 25. حيشاركوا ده في نفس الموارد، حيشاركوا نفس على الموارد قلته وعلى ضيق. على قلته وعلى ضيقه وعلى. سعدنا كثيرا الأستاذة أفراح حسين أحمد محمد، منسق منظمة السودان للتنمية بولاية البحر الأحمر، بهذا اللقاء. نتمنى لكم التوفيق والسداد، وأنتم تقدمون هذه الخدمة لهذه الفئات التي تحتاج لهذا السند ولهذا العون. شكرا جزيلا لك. شكرا لك وسعدنا جدا باللقاء، واتمنى ان نكون خفيفين على المجتمع، وان شاء الله تكون رسالتنا وصلت للمجتمع. ولكم الشكر مشاهدينا لمتابعتكم لنا عبر هذه الإطلالة من برنامج مرسى المساء. هذه تحياتي وتحية فريق العمل، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.